Salam alaikum, bienvenue chez la chaîne Maths Facile Prof Fatima. La continue, مازال حنا في الدرس ديال la continuité d'une fonction numérique. اليوم غندرسو دو بارتي، يعني تقريبا غندمج واحد جوج بارتي. La continuité de la composée de deux fonctions numériques de deux fonctions continues. ونشوف les opérations sur les fonctions continues. إذا نبداو بلا continuité de la composée de deux fonctions. حنا كنعرفوا بان لا كومبوزي شنو كنقصدوا به جي رون اف. مثلا شنو جي رون اف دو اكس ايغال هي جي لا اف دو اكس. داكوغ، يعني كتكون هكا، يعني هذا هو التعريف ديالها. جي رون اف لو اكس ايغال جي لا اف لو اكس. الوغ هنا شنو غادي يكون؟ مثلا غتكون عندنا اف اي كونتيني سور ان انترفال اي و جي sur un intervalle g. إذا باش تكون عندي g rond f continue sur l'intervalle i، خصنا يكون عندنا كنحسبوا الصوره، يعني ليماج ديال f de i، وخصنا نلقاوها داخله i تنكلي دون g. الا وصلنا لهاد النتيجه لان سهله. دابا مثلا كيعطيوك دو فونكسيون اولا كيعطيوك واحد لا فونكسيون، اصلا لي فونكسيون اللي كنخدموا بهم تيكونوا فونكسيون كومبوزي لا بلوبار. دونك جي رون اف لو اكس هي اف هي جي لي اف دو اكس. داكوغ، اف كونتيني سور اي جي كونتيني سور جي. الا توفرت ليا هاد الشرط دونك كنقول بان حتى جي رون اف اي continue sur I. فوالا، يعني ماشي مثلا هذا بالنسبه للمجال، حتى بالنسبه لا يعني في نقطه لا كونتينيتي اون اون بوين. مثلا اف اي كونتيني اون اكس 0. داكوغ، اف راه كونتيني في اكس 0 و جي اي كونتيني فين غتكون كونتيني؟ لان لاحظ هنايا عندي اف دو اكس، لا حولنا اكس باكس 0، يعني خص تكون عندي اف كونتيني في اكس 0 و جي خصها تكون كونتيني فين؟ في اف دو اكس 0. يعني هذه كتولي كامله هي الفاريابل. جي اي كونتيني اون اف دو اكس 0. الا كانت عندي هذه كيمكن لي نستنتج التالي بان جي رون اف اي كونتيني، يعني تكون كونتيني اون اكس 0 اي كونتيني اون اكس 0. داكوغ، يعني هذه بالنسبه لو بوين. عندنا اف كونتيني في اكس 0، يعني اف كونتيني في اكس 0. جي غتكون كونتيني في اف دو اكس 0، اذا جي رون اف غتكون كونتيني في داك اكس 0. هذا بالنسبه لاكس 0. بالنسبه للانترفال كنعرفوا بان اف كتكون معرفه على ديفيني في اي و جي كتكون في جي. الا حسبتي ليماج ديال اف ولقيتيها تانكلي دون جي كنقولوا بان جي رون اف اي كونتيني سور اي، يعني ديال اف اللي كتكون لداخل. دونك غناخذوا واحد ليكزامبل باش نوضحوا هذه القضيه. فوالا، ناخذوا هاد اي دو اكس، غناخذوا اي دو اكس égale cos 1 sur x plus 1. I هي 0 plus l'infini. إذن هذه لاحظ هنا كاين عندنا الكوس وعندنا فونكسيون راسيونيل. دونك هنا شنو كنلاحظوا؟ بأن x غنحطو f دو x شناهي؟ هي 1 sur x plus 1. هذه كونتيني sur اش من انترفال، هذه فونكسيون راسيونيل، يعني تكون كونتيني sur 0 بلس لانفيني. تكون هي راه تكون موال لانفيني حتى 0 لونيون 0 بلس لانفيني، ولكن انا اللي كيهمني هو الانترفال اللي عندي. اذا كونتيني sur 0 بلس لانفيني. والكوس دو اكس وغيكون عندي جي دو اكس ايغال ا كوس دو اكس. كوس دو اكس اي كونتيني sur ار، وبالتالي الثاني غيكون كونتيني sur l'intervalle اللي طلبوا ليا اللي هو 0 بلس لانفيني. اذا شنو قلنا؟ اذا عندنا هذه هي جي وهذه هي اف. اذا خصنا نحسبوا
اف ديال لانترفال فين كاينه هذه كونتيني، فين في 0 بلس لانفيني. اذا غنحسبوا ليماج ديال 0 بلس لانفيني. داكوغ. اذا شنو غتعطيني؟ غتعطيني 1 بلس لانفيني، 1 بلس لانفيني. داكوغ. غتعطيني 1 بلس لانفيني، وهاد 1 بلس لانفيني يتانكلو دون ديال جي. جي شناهي؟ هي 0 بلس لانفيني. اذا و 1 بلس لانفيني اللي هي فين اف جي دو اكس كونتيني، ليماج ديال 0 بلس لانفيني هي 1 بلس لانفيني، يتانكلي دون 0 بلس لانفيني. يعني انا تنتبع غير القاعده اللي عطيتكم. دونك هاد لا فونكسيون اي دو اكس شناهي؟ هي الكوس ديال 1 سور اكس بلس 1. يعني هنا هذه اعتبرتها هي اف وهذه هي جي. حطيت دو فونكسيون اف دو اكس هي 1 على اكس بلس 1، هذه كونتيني سور يعني لونسومبل دو ديفينيسيون غتكون هي موان لانفيني 0 بلس انيون 0 خارجه بلس لانفيني. دونك يعني غتكون كونتيني في هذا الانترفال. جي دو اكس غناخدها هي الكوس. الكوس كنعرفوه كونتيني في ار كامله، وبالتالي غيكون كونتيني في الانترفال اللي عطاوني اللي هو 0 بلس لانفيني. دونك هذه الانترفال ديال اف اللي هو مثلا اللي كنا سميناه اي قبيله، وهذا سميناه بحال اللي سميناه في الديفينيسيون جي. دونك خصنا نحسبوا اف دو اي، ها هي اف دو اي، وخصنا نلقاوها يتانكلي دون الجي، يعني الجي اللي قلنا هو ديال الجي. اذا حسبتها لقيتها هي 1 بلس لانفيني. دونك 1 بلس لانفيني يتانكلي دون 0 بلس لانفيني. دونك جي رون اف est continu sur 0 plus l'infini. يعني كناخدو ديال f. داكوغ. هذا بالنسبه للكومبوزي، يعني باراغراف بسيطه وسهله. دونك غنشوفوا لي زوبيراسيون من غيكونوا عندنا دو فونكسيون كونتيني، يعني دو فونكسيون كونتيني f continue sur i و g continue sur i. d'accord. donc شنو غناخدو؟ f نحطو المعطيات f continue sur i ياك تفهمنا، و g حتى هي راه continue sur i. d'accord. donc الا خديتي لا somme f plus g حتى هو غيكون continue sur i، و f fois g حتى هو غيكون continue sur i. lambda fois f حتى هي غتكون continue sur i، يعني continue. شنو الشرط اللي غيكون؟ lambda appartenant à r. d'accord. يعني غيكون داك lambda à r. d'accord. دابا هذه يعني وعندي تاني بين لي فونكسيون اللي كندرس واحد على f مثلا اي continue sur i tel que، يعني كيكون عندي واحد الشرط f de x est différent de 0. خصنا دائما الدينوميناتور يكون différent de 0. و f على g حتى هي غتكون اي continue sur i، ولكن هاد المره الشرط غيكون g de x est différent de 0. دائما الدينوميناتور est différent de 0. لا ميم شوز بالنسبه لا فونكسيون غاسين، يعني دابا تفهمنا على هادو دو فونكسيون كونتيني، يعني دو فونكسيون كونتيني، لا سوم كونتيني، برودوي كونتيني، lambda f continue sur نفس l'intervalle، ou l'inverse il continue à condition f de x égale différent de 0. f sur g est continue sur i à condition que g de x est différent de 0. عندنا بعض لي فونكسيون usuelles، فونكسيون usuelles، فونكسيون ريفيرونسيال اللي دائما غنحطوا لا كونتينيتي ديالهم سون توجور كونتينيو، هما اللي كنعتمدوا عليهم باش كنبينوا لا كونتينيتي دي فونكسيون. بين لي فونكسيون اللي قرينا البولينوم. فوالا البولينوم. بولينوم يعني اسهل فونكسيون في ليتود في كل شيء،
البولينوم continue sur R كاملة. d'accord. إذا عندي البولينوم continue sur R. عندنا الفونكسيون راسيونيل. فونكسيون تكون عندنا fonction rationnelle. Voilà. Fonction rationnelle qui تكون continue. رايكم فينا مادام راسيونيل يكون عندها الدينوميناتور est différent de 0. اذا باش تكون الدينوميناتور مثلا f de x égale à p de x sur q de x polynôme على R. الدينوميناتور est différent de 0. اذا la fonction rationnelle كتكون continue sur l'ensemble de définition ديالها. d'accord. عندك اذا دونك هذه لا فونكسيون راسيونيل. كاينه لي فونكسيون اللي تعودنا ندرسوهم هو الاكس طون اي ديفيني بار سينوس دو اكس. هذه كتكون كونتيني سور ار بحال بولينوم كونتيني سور ار. اكس ديفيني بار الكوس دو اكس اي كونتيني سور ار. d'accord. وعندنا الاكس est défini par tangente de x et continue. هنا كاينه واحد الشرط لان شنو هو التانجونت de x شنو كيساوي sinus de x sur le cos de x. donc خاص الكوس est différent de 0 donc غتكون continue sur d de f égale r moins p sur 2 plus kp tel que k appartenant à z. d'accord. voilà. هادو كيتسماو لي فونكسيون usuelles. وعندنا لا فونكسيون الاخرى هي لا فونكسيون x tend vers la racine. يعني x معرفه بلا racine تتكون continue. حنا كنعرفوا لا racine continue sur 0 plus l'infini. d'accord. هاد بارتي يعني très simple وأنا كنخدموا بها وسط التمارين. داكوغ. فوالا نكونوا سالينا هاد لابارتي. يلا السلام عليكم. بون شانس.